منه اللاعب النهائي الشوط الاول، ومنه الثاني، ومنه الثالث، بس هو لحتى هسه اكسر يا دري على الشمال، ارفع بالعالي يا دري، وروح ابعتوه. والله حلو كثير اللعب. 4 مليون لبنان عم يروحوا، واللبنانيين بالمدرجات يا بطل عم يهزوا، عم يرقصوا، عم يشتغلوا، لبنان قاعدين بعد في دقيقتين وقت ما ضايع، مش ما خلص الشوط الاول، لبنان صامت، لبنان موجود، ميسي العرب، شوفوا ميسي العرب، شوفوا كيف هز الشباك، هذا ميسي العرب.